باكر مدرسة، راح تبدي المدرسة، وباكر شهايد مال سيوفي، بس كون يجي فرحان ببيض وجهي. تعال ابن سيوفي، تعال تعال سيوفي تعال. ها الله يساعدك. الله يساعدك ابويا. باكر ابويا تبدي مدرستكم، باكر احد مال نصف السنة. اي ابويا باكر تبدي الكورس الثاني. اي ابويا. والله باكر ابويا يعني يعطونا النتائج، وان شاء الله ابويا بيض وجهك. ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. وشايف هاي بعد كذا انت بالتسعينات تداوم. طبعا. يعطونا ست سؤالات، ما اترك واحد، يقول لي اكتب جاوب على 5 سؤالات واترك سؤال، ما اترك واحد، احلهم 6. تفضل على ابوك، احنا كنا نداوم مدرسه مطي. ابويا احنا بعد شو اقول لك، ان شاء الله باكر اجيب لك النتيجة كلها ميات، كلها ميات، اذا اجيب 90 تطردني من البيت. اذا ماشي اطردك. إيه العقال ب 55 شهر. إيه اقاطع. كل شو لا العقال. إيه. باكر اجيب لك اياها هنا ونشوف ان شاء الله يا ابويا بيض وجهك. ان شاء الله ابويا انا حروح. الله يا اخوي. وشان قلت لابوي ابيض وجهك وانا طايح ب6، والمدرسين مخلصينها حمراء. ونبو قال له اكلك بال 55 بالعقاب. يلا خلنا نطب والله كريم. بابا مساعدك. هذا ابوي. وانطوني الشهادة. شي ناجح يا اي ابوي ناجح. ان شاء الله ناجح ابوي ناجح، بس طايح ب6. خلنا نشوفها. هاي هي ناجح وطايح ب6. وجاب لي حمراء. وعدت اخلصها حمراء. ابوي شو راح اسوي ابوي؟